تخلصا من عار حياتهن أو تنصلا من نفقات معيشتهن، وبلغ الفحش منهن مبلغا لم يعد معه للعفاف قيمة، فكان يرى الدليل في مظنة الطهارة وتنتظر القناعة والدعارة، حيث ترجى السلامة والسلام. وبالجملة الإسلامية بالإسلام من حيث يشعرون ولا يشعرون قد تراخت لغتها في كل أمة وانفصمت عراها عند كل طائفة، وهو كان كما يقول الشاعر العربي: وأحيانا على بدر أخينا إذا لم نجد إلا أخانا. يا إخواني في الدين، في هذه البيئة الضالة الغاشمة الحالكة بعث النبي صلى الله عليه وسلم فغزا بوعظه عبد السادات وأسراء التقليد، ولفت كل إنسان إلى ما أودع فيه من المواهب الإلهية، ودعا الناس إلى عرفان أنفسهم، وبين لهم أن خير الزاد يتزوده العامل، والإخلاص لله تبارك وتعالى في العبادة، والإخلاص للعبادة في العدل والنصيحة والإرشاد، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. يا إخواني وزملائي، فصارت طباع الناس وعقولهم تتغير وتتأثر بالإسلام من حيث يشعرون ولا يشعرون، وبدأت القلوب العاصية القاسية ترق وتخشع، وبدأت مبادئ الإسلام وحقائقه تتسرب في أعماق النفوس وتتغلغل في الأحشاء. فكان هذا الفتح فتحا مبينا للإسلام الذي تسيطر على العالم كله في أقل مدة وقليل من الدهر، وتكون المجتمع الإسلامي النبيل الذي تهب فيه روح التقوى والعفاف والأمانة، وتقدر فيه الأخلاق الفاضلة إزاء المال والجاه والنفس وإزاء المظاهر الجوفاء، وتكون المجتمع الإسلامي النبيل الذي تهب فيه روح التقوى والعفاف والأمانة. فصارت أرض الجاهلية تنتقص أطرافها، وكلمة الإسلام تعلو وظله يمتد، حتى ارتفعت الفتنة الجاهلية وكان الدين كله لله، وتتنفست البشرية الضالة سعداء ونادت بأعلى صوتها: إن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن السبيل. وقرر إقرارا سافرا: الله ولي الذين آمنوا